السلام عليكم. حبيبي، عليكم السلام. موبايل ابو الكاميرتين نازل جديد. شلون؟ موبايل ابو الكاميرتين نازل جديد. ما عندنا حبيبي. ما شلون حبيبي؟ الله يرحمه. هو هذا النازل جديد بكاميرتين، كاميرتين بيه وثلاث شرائح. شنو؟ ثلاث سيم كارتات بيه، كاميرتين. شرائح؟ اي. ما جبن؟ هسه تحشش عندك ولا؟ ما عندي حبيبي، روح. okay، شلون حبيبي؟ خربت الاغنيه، روح. اقول لك ايش عجب من تجيبوه؟ كله جايبته. ولا ما عنده؟ شنو انت يا هو تقصد عليه؟ هذا ابو الكاميرتين وبيه ثلاث سيم كارتات نازل جديد. حبيبي، ابو الكاميرتين يعني ايفون 7. هو هذا. هو هذا؟ اي، هذاك هذا لا. اي، ايفون 7. اي، هو هذا. انت منو دازك؟ ما حد داز، انا جاي وحدي. انت جاي وحدك؟ بيتكم ايجار لو ملك؟ ليش؟ اقول. ايجار. ايجار، لازم تقعد 6 اشهر 7 ما تعطون لابو البيت، يلا تجي تاخذ هذا الجهاز. انت شنو تصنف عليه؟ ما صنف حبيبي. هذاك ليش ضام عليه؟ شنو تستحي تطيب؟ حبيبي، ما ضام عليك. ذاك اريد انزل لي. انت عندك فلوس؟ اي، عندي. اتلف، انت منين لك فلوس؟ انت لا تصنف، ذاك اريد ذاك. يعني اذا تشلع قلبي. يلا جيب لي، يلا. اي، هو هذا، بس هذا بالكاميرا هو. حبيبي. سيم كاميرا. كارتك هذا جرب الصوت. حبيبي، جهاز جديد والله. بس سيم كارت هذا جرب الصوت. طاق لك اياه من الكرتونه. بس ابدا جرب الصوت، خاف في مشكله معي. بي فاتوره؟ اي، بي طبعا سيم كارت، يعني انا موبايلات ما بي فاتوره؟ اي. خلاص. إي. بسرعه. الو، ابو علاء، طيني علاء، علاء، طيني ابو علاء، حبيبي ابو علاء، شلونك؟ معزومين على الغداء اليوم. اي، صار. طيني صفاء. الو صفاء، اشتريت ايفون. اي، لا، مو بالاقساط، من فلوسي. حبيبي حبيبي، الله يبارك فيك، يلا مع السلامة. لا، بس لا. شنو لحظه؟ رقم غلط. علي من جاي تجيب؟ الو ولاء، شلونك حبيبتي؟ باركي لي، اشتريت ايفون. ايش بيكم كله بالاقساط؟ من فلوسي انا. اي. حبيبي، الرصيد. حبيبتي، معليش، في هذا خادم يمي. شنو هذا؟ حبيبي، اي، الله يبارك فيك، قولي لهم للعائله كلها انا عندي ايفون اشتريته جديد. إيه، يلا يلا bye. بس لا، بس واحد والله. يا معود، يا واحد، الرصيد. ايه. ايش هذا؟ الو رجاء، شلونك خالتي؟ شلون الصحة؟ خالتي، اشتريت ايفون. شنو؟ ايفون ايفون، الله يبارك فيك، طبعا طبعا. بس انتوا ليش اكتب الاقساط؟ اي، من فلوس. فقر، يعرفوك فقر. صح، اي، الله يبارك فيك، اي، الله يبارك فيك. حلو حلو، بس بعد شوي، بس بعد شوي والله. بدي جيبه. ها هي، بس شوي، بس شوي، لحظه لحظه. اللهم طولك يا روح. ايه، الله يبارك فيك حبيبي، هلا. هذا مو بالكاميرتين، ميت، هاي بعد كاميرا واحدة. يلا مشوار حبيبي. مو بالكاميرتين هذا حبيبي. انت ردت ايفون 7. اي. ها، وانا لا، ما ردت ايفون 7. بس اسمح لي حبيبي، بس. هذا بيه كاميرتين. وانا اعرف بيك انت اجرب، ما عندك فلوس. لا، عندي. عندك بهذا بديه. وش بيه بدي؟ شنو بعينك؟ انت تدري. تدري ما شفتك ال iPhone 8. 8. 8. لا، ليش ضم علي؟ لك انا ضم عليه، انا لو اخذ بيك انت هيك من البدايه نعل على امي اذا ضم عليك. يعني عندك؟ تعال شوفك كيف. تعال تعال عمري تعال. ليش؟ عندك يعني؟ تعال تعال. هذا جواب. هذا؟ جنبك. لا.